الابداع في الزنقاوي، الاخراج الله يبارك، ملايين المشاهدات، وشنو هو السر؟ السر هو العمل. راني نقولها لك encore une fois، يقول لك النجاح يصنع، النجاح يصنع، ما يجيش وحده. donc العمل، وايضا ثاني الانسان كما يقول لك تكوين، الانسان يكون نفسه بنفسه، يعني مش حتى لازم يجوز على هي من الاحسن يعني، وكان يقدر يجوز في مدارس كبيرة ومعاهد كبيرة encore mieux، mais sinon après كل واحد le cas تاعو. لازم الانسان يكون نفسه بنفسه، لازم يقرا، لازم يحوس، يدير la recherche côté artistique، voilà. très bien. بالمناسبة كي لقيناك لازم profiter كاش جديد، كاش ما تعطينا scoop live المشاهير. ما ماشي ما كاش جديد، ما نقدرش نهضر على جديد يا خوتي. انا في ورشه، انا هذا واش نقدر نقول لك، انا في ورشه، انا غلقين. زنقاوي toujours؟ لا، ماشي زنقاوي. bon عندي كليب ثاني في زنقاوي، كاين كليب تاع ياسمين عماري حتخرج، عماري حتخرج prochainement. اما من ناحية la fiction ومن ناحية المسلسلات والافلام وهادو، رانا في ورشه، رانا نخدموا.